اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. السلام عليكم اخوان. شوف الطيور صار لها فوق الساعة ونص تقريبا، ساعتين صار لها هيك. شوف الطواير، شوف الصلوات على النبي، شوف شو تسوي ما شاء الله. ما تجي على السطح، حتى قربت قلت خليني انزل فد فيديو لعيون المتابعين، لعيون طه ومروان ابو فاطمة ومحمد الجبوري وعبد الله الجبوري وحمودي ابن اخويا وعلاوي ومثنى وكلهم، وحسين ابو علاوي وكابتن مهند، لعيون منطقتي. شوف اخوان، شوفوا صلوات على النبي. يا هياتي، شوف جيش، والله جيش، تدخل سريع فرقة عمي. شوف عبالك الطيور ما صار لها تقريبا قريبة ساعتين. شوف ما شاء الله، شوف وين هي بالسماوات طابة بالغيب. شوف راحت تمشي من زمان ما منزل فيديو، قلت خل انزل فيديو. طه هاي لعيونك حياتي. شوف اخوان، شوف انا طبعا ما عاد اشوف، بس ان شاء الله يتبين بالتصوير. والله جيش ان شاء الله بعد 10 ايام نطبق الطيور، صعد لنا وجبه ان شاء الله فرخات. هاي الطواير لا، هاي الطواير ما نبيعها، بس الولايه في الحلم مالتها راح ابيعها ان شاء الله، نطلعها. انا احب شويه الطير احبها، لان الفحل شويه عددها مو هذاك العدد الزين، فوق 20 يمكن يطلع. شوف هذا تبين، ها هي، شوف ما شاء الله. مروان بنيان حبيبي، الصبح حجتكم كم مرة دقيتوا لها؟ ليش ما خبطتوها ها؟ شوفوا هذا علم ريال مدريد طبعا، يزهو بالنصر. سيد هوس مخلي علم برشلونة، أنا مخلي علم ريال مدريد. شوفوا، شوف، شوف، شوف راحت. يا الله يا كريم. علي شوبان لعيونك حبيبي، من زمان ما ذاك مقصر وياك. العيون شكو واحد يحبنا ويتونس ويانا على الطيور. شوفوا، شوفوا كلها جردة فرخ، كلها فروخ مالتي، ولا طير بيها غريب ولا ذبيت فوقها. هاني ما ذب فوق طيوري، الفرخة تطلع بس اخلي مالاتي. شوفوا ما شاء الله راحت. راحت. طبعا يا ولد معلوماتكم الساعة 1 أنا طيرت، هسه الدنيا ظهر، مو صبح. شوف الشمس وين، شوفوا، شوفوا، شوفوا الأرقام. أكلها هرطمان، قرطم، دخن. شوفوا اخوان، ونعتذر عن انقطاع شوية، صار هواية ما منزلين فيديوهات. شوف اخوان، هذا هم ننزل ان شاء الله على التيك توك. وين راح؟ يلا. شوف ما شاء الله. يلا اخوان نقطع التصوير حتى نحاول اذا شغلاتك حلوة ننشر لكم ان شاء الله. شوفوا، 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 شوفوا ما شاء الله. يلا اخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم احد، بس ما اتذكر والله التاريخ ايش قد، بس باكر انتخابات، حتى بس اتذكر انه شوف راحت. اخوان انا لا اصوفر، لا عندي شغلات بالسطح ويل طقاق اطقق مثل العادة، ما اسوي هيك شغلات. الطيور هي الطير. شوف الصلوات على النبي، شوف، شوف، شوف راحت. يلا اخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا عيون محمد حمودي اخو سفيان، وعيون سفيان محمدي نسيتك. يلا السلام عليكم عيوني.